السلام عليكم الخوت، بخير هانيين، عواشركم مبروكة. نقدموا لكم هاد الماكينة ال fourchette، فيها وحدة ال fourchette وفيها هاد les étagères الخوت. المهم شارع مربوح، اللهم بارك. مشيناكم هاد style الجديد عاوتاني، ديما الجديد. الضو ديالها بوب كورن كتجي مكتوبة فوق، الضو الالوان كيكون بالليل داكشي كيبان. انا غادي نسيلكم، خليكم معنا نكملوا لكم الشرح. المهم بياسه مشروع مربح الخوت، اللي بغى يتوكل على الله الخوت. العواشر وفي الاعياد هكا، راه هاد المشاريع هذا راه كيكون خدام على دور العام الخوت، خدام على 100% باذن الله. اللي بغى يتوكل على الله راه خدام هاد المشاريع ديما كيكون خدام، جاية غير وقيته الساعة الخدمة. هانتوما اللهم بارك، كلك دير بيضة، دير بيضة ودوك les étagères يمكن لك دير فيهم شي زريعه وكاوكاو اولا شي بيمويات اولا اللي كان. المهم هذا ال couleur هذا جا تبارك الله ماضي، اللهم بارك. نتوما كيما كتشوفوا الخديمه ديال الداخل راه مازال هي هي هكا، كتهبط كتخوي تولي تطلع هادي البلاصة، داكشي راه ساهل مال. الموطور ديالها داكشي اوريك، اللهم بارك. هادو الطبيقات ديالها وحده وحده، بامكانك تقلي هنا دير البيضة، وفي الطاجر التحتاني دير الملونة، وهذا يمكن لك تستغلو بحال اللي عندك كروسه كبيرة، يمكن لك تستغل هاد الطاجر الفوقاني دير فيه شي حاجة، موجود ما يدار. انا غادي نسيي لكم هاد الضو هذا هنا، كتعطي واحد الديكور زوين بالليل. خليكم معنا، غادي نسيي لكم العافية ديالها، غادي نسييها حتى هي. العوافيه زرق، كاين شي دخان ولا شي حاجة ولا الكميلات كحال ولا ممنوع داكشي، اللهم بارك. راه ناضي. L'installation ديالها لتحت، بوطه صغيرة، batterie صغير، plus وال moins، صافي هادشي اللي كاين. انا غادي نسيي لكم هاد الضو الالوان. انا الاناره تبارك الله، الاشهار ديالها بوب كورن شو كيفاش داير تبارك الله، والصلاة على النبي. هذا شي كيعطي واحد المنظر بالليل، كيعطي يا سلام الواجهة كامل. انا ندير لكم الفلاش، شفتوا كيفاش كتبان ال pièce، اللهم بارك. نحيدو الفلاش باش كيبان داكشي زوين. هادي راه الواجهات كاملين غاديين هكايا، الخدمة اللهم بارك. داكشي ديال المعلميه. خلينا من الخدمة ديال الدباسه الخوت. شي بوب كورن كيفاش متصور داير، راني كيطلب شوية ديال الخدمة وشوية ديال بزاف ديال الحوايج اللي داخلين هنا، تقنية جديدة. شفتوا الخدمة كيفاش دايرة، اللهم بارك ويزيد في ذلك. ال plafond ديالها الخوت تعرفوا شنو كاين، plafond ممنوع السطح ديالها يدخل شي نقطة الماء ولا الجواني، داكشي مجوان. بالنسبة للضو هذا فوقاني ضو الالوان، هاد الضو ديال هذا لتحت قالك تخدمهم كامل. هذا الضو ديالها، شتي الضو ديال لتحت بيض والفوق الوان تبارك الله، اللهم بارك. راه طلع داكشي اوريك، الله يسخر اي واحد. خليكم معنا نكملوا الفيديو. وانا الخوت انا خرجتها لبرا باش كيبان داكشي واضح، اللهم بارك. الخدمة كيفاش دايرة، كل خدمة وراه كل خدمة راه عندها مواليها اللي كيخدموها، ماشي من الطيفور. انا الخوت شفتوا الخدمة كيفاش دايرة، اللهم بارك ويزيد في ذلك. هذا راه مشروع مربح الخوت، يمكن لك تتنقل به لاي مدينة. الفيترينا راه كتحيد بوحديتها، والكادر الثاني كيتحيد بوحديتو، غير بعض البولونات يمكن لك تفتحها في 2 دقائق المكانة، ويمكن لك تنقل بها لاي مدينة فيما بغيتي. التوصيل راه كاين جميع المدن في المغرب كامل الخوت. اللي بغى يتوكل على الله ويخدم على راسو مرحبا به. المهم هاد البياسه راه مازال ما مبيوعاش، اللي بغى يتواصل معايا انا نخلي لكم النمرة في اسفل الفيديو، اللي بغى يتواصل معايا مرحبا. قيسوها مازال مرحبا، ما لقيتوش مازال راه كنصوبو، الاختصاص ديالنا هو حنا دابا خدامين في وحده هي كبيرة هادي، وكاينه وحده ديال جوج ديال الكوامت هي خدامين فيها، هما مازالين. هادشي اللي كاين الخوت، اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به، راه كاين التسهيلات. بالنسبة للتسهيلات التوصيل راه كاين جميع المدن في المغرب كامل، راه ما كاينش المشكل في التوصيل. يعني عليكم الا تواصلوا معنا على الرقم الواتساب، نصيفط لكم الموديلات اللي عجباتو شي بياسه مرحبا به. هادشي اللي كاين الخوت، نتوما الواجهة ديالها كيفاش كتبان، شي ناضي اللهم بارك. يلا ما نطولوش عليكم الفيديو، السلام عليكم الخوت.